أهلا بيكم. النهاردة هنعمل مع بعض باليرينا بوحدات مربعة متصلة ببعض زي ما احنا شايفين. ده هيكون شكلها، والباليرينا بتاعتنا كمية الخيط اللي هتحتاجها لكل لون تقريبا ربع بكرة، فهنشوف مع بعض هنعملها ازاي. الخيط اللي هنستخدمه هو إليز سكرين بيبي، والإبرة اللي هنستخدمها معاه مقاس 3. هنبتدي بسلسلة البداية وهنعمل 4 غرز سلسلة. هنقفل أول غرزة مع آخر غرزة ونعمل حلقة. يبقى احنا بدأنا ب4 غرز سلسلة وقفلنا أول غرزة مع آخر غرزة. هنبتدي نعمل غرزة سلسلة ارتفاع اللفة اللي هنعملها، واللفة اللي هنعملها دي هتكون بغرز الحشو. هنعمل غرز حشو تلف على الحلقة اللي احنا عملناها بسلسلة البداية، وهنعمل في اللفة دي 8 غرز حشو. هنبتدي أول غرزة حشو زي ما احنا شايفين، ما بندخلش في غرز السلسلة، احنا بندخل في الحلقة 2 3 4 5 6 7 8. كده عملنا 8 غرز حشو. بغرزة نائمة هنقفل اللفة. هنبتدي نعمل اللفة اللي بعد كده، واللفة دي هي اللي هتدينا شكل الوردة في النص، او الشكل اللي هيكون مميز في نص المربع. هنعملها بغرزة البوب كورن او غرزة الفشار، لكن هنعملها غرزة فشار مش هتكون سميكة قوي، هنعملها بس 3 غرز. هنبتدي احنا عملنا 3 غرز سلسلة لان غرزة الفشار هتكون متكونة من غرز عمود بلفة. وهنبدأ في أول غرزة حشو. احنا عندنا زي ما قلنا 8 غرز حشو في اللفة اللي فاتت. في كل غرزة من غرز الحشو دي هنعمل غرزة بوب كورن. أول غرزة هنبدأ نعمل فيها 3 غرز عمود بلفة زي ما احنا شايفين، بنعمل ال3 غرز في نفس اللفة. هناخد بالنا من الطريقة. احنا زي ما قلنا بعد ما عملنا 8 غرز الحشو ابتدينا نعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع للفة الجديدة زي ما قلنا، عشان هنعمل غرز بوب كورن. وغرز البوب كورن كل غرز الفشار كل غرزة بتتكون من غرز عمود بلفة. وزي ما قلنا في كل غرزة من غرز الحشو ال8 هنعمل غرزة فشار، وغرزة الفشار الواحدة هتتكون من 3 غرز عمود بلفة. عملنا في أول غرزة ال3 غرز مع بعض. الحلقة اللي معانا اللي هنكمل بيها الشغل موجودة، وهنبتدي ندخل في بداية الغرزة الأولى زي ما احنا شايفين حلقات الغرزة الأولى، ونسحب الحلقة اللي كانت في نهاية الغرز بتاعتنا أو الحلقة اللي بتكون معانا على الإبرة، نسحبها نعديها من حلقة الغرزة الأولى بحيث زي ما احنا شايفين تضم وتدينا شكل غرزة الفشارة. نشوف تاني. احنا بعد ما خلصنا عمل ال3 غرز عمود بلفة بيكون معانا الحلقة اللي موجودة على الإبرة. هنخرج الإبرة ونبتدي ندخل في أول غرزة عمود بلفة عملناها في الحلقة أو حلقتين الغرزة اللي فوق، ونبتدي نسحب الحلقة اللي مفروض تكون معانا على الإبرة نعديها من حلقة الغرزة الأولى زي ما احنا شايفين علشان تضم وتدينا الشكل ده. هنعمل غرزة سلسلة فاصل ما بين كل غرزة فشار والغرزة اللي بعدها، لكن هنخلي الغرزة دي تكون ممدودة معانا شوية زي ما احنا شايفين كده. الحلقة اللي هتكون معانا على الإبرة ونعمل بيها غرزة السلسلة الفاصل نخليها ممدودة شوية علشان تدينا مساحة مرتاحة ما بين كل غرزة فشار واللي بعدها. هنبتدي نشوف تاني طريقة غرزة الفشار في غرزة الحشو التانية. وزي ما قلنا احنا في ال8 غرز حشو اللي عملناهم في اللفة اللي فاتت هنعمل في كل واحدة غرزة فشار، وزي ما احنا شايفين هيكون الفاصل ما بينهم غرزة سلسلة وهنعملها ممدودة كده. هنبتدي في
هنبتدي في الغرزة التانية نعمل 3 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة. الحلقة اللي معانا على الإبرة هنخرج الإبرة منها وهنرجع لأول غرزة زي ما احنا شايفين، ندخل بالإبرة في أول غرزة، والحلقة اللي في آخر غرزة نبتدي نعديها من أول غرزة عمود بلفة، وكده عملنا تاني غرزة فشار. هنمد الحلقة معانا أو نطولها عشان نعمل غرزة سلسلة طويلة أو مرتاحة. هنبتدي نكرر غرزة الفشار في غرزة الحشو الثالثة. كده بعد ما وصلنا لآخر غرزة فشار عملناها، هنبتدي عند سلاسل البداية أو سلاسل الارتفاع عند السلسلة اللي فوق أو التالتة، نبتدي نقفل اللفة بغرزة ناعمة. وزي ما احنا شايفين اتكون عندنا شكل وردة أو شكل دائري زي ما احنا شايفين، ومتقسم لغرز الفشار. هنبتدي ندخل لون تاني، هنوصل اللون التاني ونبتدي نعمل 3 غرز سلسلة ارتفاع. وهنبدأ أول زاوية في زوايا المربع هنعمل في الفراغ، هنعمل الزوايا بتاعتنا في الفراغ ما بين غرز الفشارة، وهنبدأ بالفراغ اللي قبل أول غرزة فشارة ما بين سلاسل الارتفاع في اللفة اللي فاتت وغرزة الفشارة الأولى. هنبدأ احنا هنحسب سلسلة الارتفاع اللي احنا عملناها دي من ضمن الغرز، يعني احنا لما هنعمل الغرز التانية هنعمل بدل سلسلة الارتفاع دي غرزة عمود بلفة، فهنبتدي نعمل غرزتين عمود بلفة. فيبقى احنا كده عندنا 3 غرز فيهم غرز سلاسل الارتفاع، وهنبتدي نعمل سلسلة. كل ده احنا بنشتغل في الفراغ، في نفس الفراغ، وزي ما قلنا الفراغ اللي قبل اول غرزة فشارة. ابتدينا عملنا غرزتين عمود بلفة، وزي ما قلنا احنا لما هنكرر الغرزة او الزاوية هنعمل 3 غرز عمود بلفة. فاحنا دلوقتي هنعمل بعد غرزة السلسلة 3 غرز عمود بلفة برضو بنعملهم في نفس الفراغ. يبقى احنا عندنا الزاوية هتكون عبارة عن 3 غرز عمود بلفة و3 غرز عمود بلفة بعدهم بيفصل ما بينهم سلسلة، علشان السلسلة دي هي اللي هتعمل لنا الزاوية، وده هيكون التكوين للزاوية. التكوين للزاوية ده زي هو التكوين اللي هيفضل معانا مهما زودنا في حجم المربع. كل ما بنوصل عند الزاوية بنكرر نفس تكوين الزاوية اللي احنا بنعمله. يبقى احنا لو بدأنا بتكوين معين لزاوية المربع ناخد بالنا ان ده التكوين اللي هيفضل معانا في كل الزوايا، ومع كل سطر بنزوده للمربع هيكون نفس التكوين. احنا زي ما قلنا التكوين بتاعنا عبارة عن 3 غرز، وطبعا اول زاوية حسبنا سلاسل الارتفاع انها غرزة معانا، فعملنا غرزتين عمود بلفة بس في الاول، وبعدهم غرزة السلسلة، وبعد كده 3 غرز عمود بلفة. وزي ما احنا شايفين غرزة السلسلة هي الغرزة اللي هتفصل ما بين غرز العمود بلفة وتدينا شكل الزاوية. احنا زي ما قلنا احنا عندنا دلوقتي 8 غرز
فشار، فاحنا هنبتدي نقسمهم بحيث ان احنا زي ما قلنا يكون ما بين كل زاوية في المربع والزاوية اللي بعدها مسافة متساوية. فاحنا عندنا دلوقتي دي هتكون اول غرزة فشارة، الغرزة التانية هيكون بعدها في الزاوية التانية، وبعد كده بعد غرزتين من الفشارة هتكون الزاوية التالتة، وكمان غرزتين هتكون الزاوية الرابعة، ويبقى باقي غرزتين هيكونوا فاصل ما بين الغرزة الرابعة والغرزة الأولى، فبكده هتكون المسافات متساوية ما بين زوايا المربع. الغرزة ما بين الغرزة الأولى والتانية هنعمل 3 غرز عمود بلفة، هيكونوا دول فاصل في السطر اللي احنا بنشتغل فيه ما بين زوايا المربع. هنبتدي دلوقتي بعد الغرزة التانية نعمل الزاوية التانية، ونعمل زي ما قلنا نفس تكوين زاوية المربع، وهو عبارة عن 3 غرز عمود بلفة، وزاوية غرزة سلسلة عشان تكون شكل الزاوية، وبعد غرزة السلسلة هنعمل 3 غرز عمود بلفة تانيين. كل ده زي ما قلنا بنعمله في نفس الفراغ ما بين غرزة الفشارة التانية وغرزة الفشارة التالتة. هنبتدي في الفراغ اللي بعده نعمل الغرز الفاصل ما بين الزوايا. في الفراغ ده هنعمل 3 غرز عمود بلفة. كده احنا هنبدأ الزاوية، عملنا الغرز الفاصل، وبعد غرزتين من الغرزة من الزاوية التانية هنعمل الزاوية التالتة، وهنكرر نفس التكوين. كده وصلنا للآخر، فهنقفل بغرزة نائمة مع الغرزة السلسلة التالتة في غرز الارتفاع، هنقفل بغرزة نائمة. هنبتدي نعمل كمان سطر في المربع، لكن هناخد بالنا من حاجة مهمة أو خطوة مهمة هنعملها. احنا دلوقتي عاوزين نبدأ المربع أو نبدأ نميز زوايا المربع، والطريقة دي أو الخطوة اللي احنا هنعملها دي ممكن ما تتكررش في تصميمات تانية أو في مربعات تانية، لكن احنا في المربع بتاعنا علشان احنا حابين نشتغل بس في الفراغات وما نشتغلش في غرز العمود بلفة، فهنعمل الخطوة دي هتكون ان احنا هننقل الخيط بتاعنا او بداية الشغل او بداية السطر الجديد هننقله لأول فراغ، علشان احنا مش هنشتغل في غرز العمود بلفة، هيبان اكتر لما هنشتغل. فاحنا علشان ننقل الخيط هنعمل فيه غرزتين العمود بلفة دول، والغرزة عند غرزة السلسلة هنعمل غرز نائمة 1 2 3 زي ما احنا شايفين عملنا 3 غرز نائمة علشان ننقل البداية، نبدأ اللفة الجديدة من أول فراغ عندنا في اللفة دي. أول فراغ عندنا زي ما احنا شايفين هو الفراغ في الزاوية الأولى للمربع، فاحنا عند كل زاوية هيكون عندنا تكوين نفس الزاوية هنكرره، بحيث ان هيفضل اماكن الزوايا ثابتة طول ما احنا بنشتغل. يعني لو احنا كبرنا المربع وعملنا سطور اكتر هنحافظ دايما ان عند كل زاوية او عند كل فراغ في الزاوية بنكرر نفس تكوين الزاوية اللي احنا عملناه في البداية، علشان تفضل اماكن الزوايا ثابتة معانا في المربع، فيفضل شكل المربع ثابت. هنشوف دلوقتي، لكن هندخل لون تاني. طبعا احنا نقدر نغير الالوان زي ما احنا حابين، او اننا نكمل المربع بنفس اللون، دي حاجة ترجع لاختيارنا. هنعمل دلوقتي 3 غرز سلسلة ارتفاع علشان هنشتغل بغرز العمود بلفة برضو، وزي ما قلنا سلاسل الارتفاع هتتحسب معانا من تكوين الزاوية، فهنعمل اول غرزتين عمود بلفة
كده بقى عندنا 3 غرز. هنعمل غرزة السلسلة الفاصل، وفي نفس الفراغ هنعمل 3 غرز عمود بلفة. وزي ما احنا شايفين احنا كررنا تكوين الزاوية في اول فراغ او عند غرزة السلسلة اللي كانت فاصل ما بين غرز العمود بلفة في الزاوية اللي فاتت. يبقى زي ما قلنا احنا في كل سطر هنعمله عند مكان سلسلة الفاصل ما بين غرز العمود بلفة، ده هيكون مكان الزاوية الجديدة او التكوين الجديد اللي هيتعمل في السطر اللي بعده. هنبتدي نعمل الغرز الفاصل ما بين الزوايا. هنعمل غرزة سلسلة. غرزة السلسلة دي هتكون مجرد فاصل او هتكون غرزة زيادة علشان تدي راحة للمربع. يعني لو احنا حسينا ان احنا واحنا بنعمل الغرز اللي بعد كده مش محتاجين غرز السلاسل الفاصل ممكن ما نعملهاش، او لو حسينا ان احنا محتاجين اكتر من غرزة سلسلة علشان تدي راحة لأضلاع المربع هنزود الغرز. هنعمل في الفراغات اللي بعد كده في كل فراغ زي ما كنا بنعمل الفاصل تحت كان 3 غرز عمود بلفة، هيزيد عندنا في السطر الجديد فراغين. هنعمل في كل فراغ منهم 3 غرز عمود بلفة. هنعمل غرزة سلسلة. الفراغ اللي بعده هنعمل فيه برضو 3 غرز عمود بلفة. وزي ما احنا شايفين احنا واخدين بالنا ان الفراغات اللي بنشتغل فيها 3 غرز العمود بلفة دي مش الفراغات اللي في الزوايا، دي الفراغات اللي في النص اللي ما بين الزوايا. لكن لما هنوصل للفراغ اللي عند الزاوية التانية هنبتدي نعمل فيه تكوين الزاوية. هنعمل غرزة سلسلة ونبتدي نعمل تكوين الزاوية. هنبتدي نكرر نفس الخطوات. احنا دلوقتي في الفراغات الفاصل ما بين الزوايا. وهنكمل باقي اللفة دي بنفس الطريقة اللي شرحناها ووضحناها في الجزء ده. عند الزوايا بنكرر الزوايا، تكوينة الزوايا في الفراغ اللي ما بين ال3 غرز ما بين غرز العمود بلف في الزاوية بنكرر تكوينة الزاوية، وفي الضلع او في الفراغات اللي ما بين كل زاوية والتانية بنكرر الغرز العمود بلفة والسلسلة اللي بتكمل شكل الضلع. فهنكمل اللفة زي ما قلنا بنفس الطريقة للآخر. وكده شكل المربع بقى واضح اكتر، الزوايا بقت واضحة اكتر. وطبعا لو حبينا ان احنا نزود في السطور هنزود زي ما شفنا بنفس الطريقة. هنراعي طبعا عند الفراغات اللي عند الزوايا دي ثابت عندها ان احنا بنكرر تكوينة الزاوية وهي 3 غرز عمود بلفة وبعدين غرزة سلسلة وبعدين 3 غرز عمود بلفة. كل التكوينة دي بنعملها في الفراغ ده. لكن الزوايا او الغرز اللي في الضلوع زي ما شفنا هيزيد عندنا بقى عندنا 3 فراغات، فهنكرر برضو بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها. في كل فراغ بنعمل 3 غرز عمود بلفة وبنعمل فاصل بغرز السلسلة على حسب ما يكون الضلع مرتاح. وزي ما قلنا مع الفراغات اللي في الزوايا بنكرر تكوينة الزوايا بحيث انها تفضل محافظة على شكل المربع. طبعا لو احنا حابين شرح او توضيح اكتر للمربع اللي احنا اشتغلنا بيه فنقدر نرجع للفيديو اللي عملنا فيه المربع وشرحه بالتفصيل نشوفه بتوضيح اكتر. احنا زي ما قلنا هنكتفي بحجم المربع او بعدد اللفات دي، لكن زي ما قلنا لو احنا حبينا ان احنا نزود فيه حجم المربع وطبعا مع تغيير مقاس الباليرينا احنا ممكن نغير في حجم المربع اللي هنشتغل بيه او الوحدات في الباليرينا، وحدات المربعات اللي هنشتغل بيها. يعني علشان نغير المقاس ممكن نكبر المربع
عن كده شوية، او لو احنا حابين الباليرينا تكون اصغر ممكن نكتفي بالسطر بعد الوردة، نكتفي بالسطر ده علشان تكون مقاس المربع اصغر فيصغر معانا مقاس الباليرينا كلها. احنا لكل الباليرينا اليمين والباليرينا الشمال لكل واحدة منهم هنعمل 6 مربعات بنفس الطريقة، يعني احنا هنعمل للاتنين 12 مربع، هنعمل لكل واحدة 6. هنشوف بعد ما نعمل الوحدات كلها هنشوف كل واحدة او كل رجل هنعمل ازاي هنوصل المربعات بتاعتها ببعض. كده بعد ما عملنا ال6 وحدات، احنا زي ما قلنا عملنا 12 وحدة، كل 6 هيكونوا لرجل واحدة من الباليرينا. هنبتدي نوضح ازاي الترتيب اللي هنوصل بيه المربعات دي علشان يدينا شكل الباليرينا. عندنا هيكون في مربع فوق ومربع تحت و4 مربعات هيكونوا بنفس الترتيب. هنخلي المربع بالشكل ده زي ما احنا شايفين، هيكون بشكل معين، والمربع ده هيكون بنفس الشكل كده. ده هيكون ترتيب المربعات اللي في النص. المربع اللي فوق هيكون وصله بنفس الطريقة دي او هيتوصل من الضلوع دي، لكن هنحطه كده علشان نوضح بس الشكل او الترتيب في الاول. والضلع او المربع السادس هيكون تحت كده. ده الترتيب زي ما قلنا اللي هنوصل بيه المربعات، لكن الخطوات بالظبط هنوضحها اكتر. احنا زي ما شفنا اهم حاجة الجزء اللي في النص، وياريت نبدأ بالجزء اللي في النص بالمربعات دي نوصلها اكتر، لان وصلها هو اللي هيحدد معانا او هيسهل علينا توصيل المربعات اللي فوق، المربع الاول اللي فوق والمربع اللي تحت. زي ما احنا شايفين هنوصل الضلع ده، ضلع المربع ده، المربع اللي فوق ده مع المربع ده هيتوصلوا من الضلع ده، والمربع التاني هيتوصلوا من الضلع ده. والزوايا طبعا هتكون موصولة ببعض كويس زي ما احنا شايفين. هيتوصل الزوايا، يبقى الضلع ده، المربعين دول هيتوصلوا من الضلع ده وهنثبت الزوايا مع بعض، والمربعين دول هيتوصلوا من الضلع ده وهنثبت برضو الزاوية. هنثبت معاهم الضلع الثالث عند الزوايا، الزوايا هتكون قريبة من بعض، وهيتوصل المربع الرابع بالمربع ده من الضلع ده ومع المربع ده من الضلع ده. يبقى زي ما احنا شايفين بنفس التكوين اللي احنا عملناه هنوصل المربعات دي ببعض. هنبتدي نوصل الأضلاع دي كده، والمربع ده هيتوصل من الأضلاع دي والزوايا هتكون موصولة، وهنوصل عند الزاوية دي هنوصل المربع ده، هنوصل المربع الأول عند الزاوية دي، الزاوية بالزاوية. هنوصل الأجزاء دي الأول وبعد كده نشوف ازاي هنكمل شكل الباليرينا. يبقى احنا في الأول ده الأساس اللي احنا هنبدأ بيه شكل الباليرينا. زي ما قلنا ال4 مربعات اللي في النص دول هم أول حاجة ياريت نبدأ بيها علشان هم دول أهم جزء. زي ما احنا شايفين بنفس شكل أو بنفس ترتيب المربعات هنوصل بنفس الترتيب ونفس الضلوع، الضلع كل ضلع جنبه هنوصله ببعض، الضلع ده هنوصله والضلع ده هنوصله، وطبعا زي ما قلنا نقرب الزوايا من بعض، والمربع الرابع ده هنوصله من الضلع ده ومن الضلع ده، ونوصل بس لدلوقتي المربع اللي تحت ده هنوصل الزاويتين دول ببعض، والمربع اللي فوق هنوصل الزاويتين دول ببعض. يبقى زي ما قلنا هنوصلهم بنفس الترتيب، ونراعي ان زي ما احنا شايفين ده وش المربع وده الظهر. لما نوصل المربعات نوصلها كلها تكون يا اما الوش لفوق يا اما الظهر لفوق، بمعنى ان كل المربعات زي ما احنا شايفين لما نحطها بالمنظر ده تكون نفس الوش المواجه لينا هو في كل المربعات واحد. هنبتدي نوصل زي ما قلنا بالطريقة دي هنشوف دلوقتي ازاي هنوصل كل مربعين مع بعض
لكن زي ما قلنا اهم حاجة بعد ما خلاص هنشوف ازاي هنوصلهم، الترتيب ده هو الترتيب اللي لازم نحافظ عليه علشان نكمل شكل الباليرين. هنبتدي نوصل اول مربعين ببعض. بعد ما خلاص حددنا الاضلاع اللي هتتوصل ببعضها، هنبتدي ناخد كل ضلعين ونوصلهم مع بعض. هنبتدي طبعا هنستخدم نفس لون اللفة الأخيرة من كل مربع. هنبدأ بالزوايا، هنبتدي نميز الزوايا. هيكون بدايتنا عند السلسلة اللي هتكون في نص الزاوية علشان دي اللي بتميز الزاوية. وهنبتدي نوصل اللفة الخارجية زي ما احنا شايفين للغرزة باللفة الخارجية في الناحية التانية. يبقى زي ما احنا شايفين احنا هنحط المربعين على بعض، هيكون الجزء الداخلي او الظهر مقابل للظهر. هنحدد السلسلة الزاوية في المربع ده والسلسلة الزاوية في المربع التاني، وهنبتدي ندخل الإبرة في اللفة المواجهة لينا أو اللفة اللي بره لغرزة السلسلة، نوصلها مع اللفة. لو احنا لفينا كده هتكون برضو دي اللفة اللي بره. يبقى زي ما احنا شايفين كده اللفتين، اللفة اللي بره في الجانب ده واللفة اللي بره في الجانب ده، ابتدينا نعدي الإبرة منهم وهنبتدي نوصل الخيط. وهيكون الوصل بالغرز النائمة. هنبتدي الغرزتين اللي عليهم الدور، ناخد اللفة الخارجية برضو للغرزة في المربع ده أو في الجنب ده المواجهة للجنب اليمين، وهنبتدي ناخد اللفة الخارجية أو المواجهة للجنب الشمال في المربع اللي على الشمال. يبقى احنا دلوقتي بنشتغل في اللفات الخارجية، اللفات الداخلية في النص زي ما احنا شايفين كده، لكن الوصل هيكون للفة الخارجية هنا واللفة الخارجية هنا. وطبعا ده بنعمله مع كل غرزتين مقابلين لبعض. وهنبتدي نعدي الخيط من كل الحلقات اللي معانا بما فيها الحلقة الأساسية اللي موجودة على الإبرة علشان الوصل يكون بالغرزة النائمة. هنبتدي في الغرزتين اللي بعد كده اللفة المواجهة للجانب اليمين أو الخارجية، الغرزة اللي في المربع التاني هناخد فيها اللفة الخارجية أو المواجهة للجانب الشمال، ونبتدي زي ما احنا شايفين كده اللفات الخارجية للغرزتين واللفة اللي معانا على الإبرة. دول الثلاث لفات اللي هيكونوا معانا، ودول الثلاث لفات اللي هنعدي الخيط منهم الثلاثة مرة واحدة علشان زي ما قلنا الوصل يكون بغرزة نائمة، علشان احنا مش عاوزين يكون في اماكن الوصل غرز بارزة. يعني غرز الحشو مثلا لو وصلنا بيها هتكون بارزة شوية، فممكن في جزء الأرضية في الباليرينا الغرز دي ما تكونش مريحة واحنا بنتحرك بيها، فاحنا بنفضل ان الوصل يكون بالغرز النائمة. هنبتدي الغرزتين اللي بعد كده، هنبتدي ناخد اللفة الخارجية في الغرزة في المربع اليمين، والغرزة الخارجية أو اللفة الخارجية للغرزة في المربع الشمال. وزي ما احنا شايفين لفتين الغرز معانا على الإبرة واللفة الحلقة الأساسية اللي معانا على الإبرة. نبتدي نسحب الخيط نعديه من الثلاث حلقات مرة واحدة علشان زي ما قلنا الوصل هيكون بغرزة نائمة. الغرز اللي بعد كده زي ما احنا شايفين بنشتغل زي ما احنا شايفين اللفات الداخلية للغرز، دي اللفة الداخلية للغرزة اليمين، ودي اللفة الداخلية زي ما احنا شايفين للغرزة اللي في الجنب الشمال. فاحنا بناخد اللفة الخارجية هنا في الشمال واللفة الخارجية في اليمين، وزي ما احنا شايفين الثلاث حلقات معانا على الإبرة نبتدي نعدي الخيط منهم كلهم مرة واحدة. هنشوف الجزء اللي احنا وصلناه زي ما احنا شايفين
مش هيكون في معانا بروز قوي يضايقنا في الباليرينا. هنبتدي نكمل الغرزتين المتقابلين اللي بعدهم. هناخد اللفة الخارجية في الجنب ده واللفة الخارجية في الجنب التاني من الجنب الشمال، وزي ما احنا شايفين هنلاحظ اللفات الداخلية للغرزتين المتقابلين في النص، ونعدي الخيط من الحلقات كلها والحلقة اللي معانا على الإبرة في مرة واحدة. اللفتين اللي بعد كده لفتين خارجيتين، ونعدي الخيط من الحلقات كلها الغرزتين اللي بعدهم، ونلاحظ ان احنا بنوصل كل جزء، يعني الفراغات مقابلة لبعضها زي ما احنا شايفين الغرز دي مقابلة لبعضها. بدأنا زي ما قلنا من غرزة السلسلة في الزاوية دي والزاوية دي في المربعين، يعني احنا ماشيين كل الغرز مع بعض، وهننهي الوصل عند الزاوية عند غرزة السلسلة في الزاوية التانية، يعني في نهاية الضلع. يعني وصل الضلعين مع بعض للمربعين بيكون من بداية غرزة السلسلة في الزاوية الأولى، ونهايته بتكون عند السلسلة في الزاوية التانية. ده بالنسبة للوصل في الضلع، يعني هنوصل ضلع من مربع وضلع من مربع. فاحنا زي ما شايفين بنوصل زي ما قلنا عند الزاوية أو عند السلسلة الفاصل في الزاوية والسلسلة الفاصل في الزاوية اللي بعدها، علشان الزوايا زي ما قلنا تكون متصلة معانا. هنبدأ نكمل وصل الضلع ده، وزي ما احنا شايفين بنكمل بنفس الطريقة اللفات الخارجية، اللفة الخارجية للزاوية في المربع ده واللفة الخارجية للزاوية في المربع التاني، ونبتدي نعدي الخيط من كل اللفات مع بعض. وزي ما قلنا احنا بنتأكد ان احنا واخدين اللفات الخارجية، اللفة اليمين للمربع ده واللفة الشمال للمربع الشمال، بنتأكد باننا بنبقى شايفين جوه اللفتين الداخليتين لكل غرزة. معانا اللفتين والحلقة الأساسية على الإبرة، فبنعدي الخيط منهم كلهم مرة واحدة. نبتدي نكمل بنفس الطريقة، وزي ما قلنا دي هتكون طريقة الوصل للأضلاع كلها. اللفات الخارجية بنوصلهم مع بعض بغرزة ناعمة، وطبعا في الجزء أو في المربع اللي كان فوق والمربع اللي تحت احنا قلنا بنبدأ أول حاجة هنبدأ بيها دلوقتي هي إن احنا هنوصل الزاوية. فطبعا زي ما وضحنا وصل الزاوية هيكون بإننا هنوصل غرزة السلسلة اللي في الزاوية في المربع ده مع غرزة السلسلة في المربع التاني. ده اللي هيكون الطريقة اللي هنوصل بيها المربع اللي كان فوق والمربع اللي تحت. طبعا هيكون لسه في باقي وصل في الباليرينا. احنا دلوقتي بنوصل بشكل مسطح، لكن بعد كده هنبتدي نشوف ازاي هنكمل شكل الباليرينا، هنكمل وصل المربعات مع بعض علشان يدينا شكل الباليرينا وتقفل على الرجل. كده احنا خلاص قربنا نوصل لآخر وصل المربع ده، وزي ما قلنا احنا مكملين بنفس الطريقة بنوصل اللفات الخارجية. كده وصلنا للزاوية أو لغرزة السلسلة عند الزاوية في المربع ده، هناخد اللفة الخارجية فيها، والزاوية أو غرزة السلسلة في الزاوية في المربع المقابل هناخد اللفة الخارجية ليها، ونبتدي نعدي الخيط من كل الحلقات بما فيها الحلقة اللي على الإبرة. يبقى بالشكل ده احنا وصلنا المربعين مع بعض، او الضلع ده
والضلع ده من المربع، وصلنا الضلعين في المربع دول مع بعض. وزي ما شفنا بداية الوصل كانت من السلسلة الفاصل في الزاوية، سواء في الزاوية في المربع ده أو في المربع ده، كانت البداية في الوصل ونهاية الوصل للضلع واحد. احنا طبعا بنوصل ضلع واحد في كل مربع، فهتكون عند الزاوية في الجانب التاني من الضلع، عند برضو السلسلة الفاصل في الزوايا. وزي ما شفنا احنا بناخد اللفات الخارجية، اللفة الخارجية للزاوية في الجنب ده، واللفة الخارجية للزاوية المقابلة ليها في المربع التاني او في الجنب التاني، وبنبتدي بيكونوا على الإبرة معانا اللفات دي مع الحلقة اللي موجودة على الإبرة، فبنعدي الخيط منهم كلهم بحيث ان الوصل يكون بزاوية او بغرزة ناعمة. هنبتدي بنفس الطريقة، احنا زي ما وضحنا الترتيب وحددنا الأضلاع اللي هنوصلها في كل مربع هيتوصل بيه المربع اللي جنبه بأي ضلع، فبنفس الطريقة هنبتدي نكمل وصل باقي المربعات على أساس التصميم أو ترتيب المربعات اللي احنا وضحناه. وزي ما قلنا المربع الأول والمربع الآخر هنكتفي بس دلوقتي الخطوة دي بأن احنا هنوصل الزوايا. هنكمل باقي وصل الشكل اللي احنا وضحناه علشان نشوف باقي التوصيل هيتم ازاي. زي ما احنا شايفين كده بعد ما وصلنا المربعات بنفس الترتيب اللي وضحناه، زي ما احنا شايفين المربعات حطيناها بالترتيب ده، وطبعا احنا زي ما احنا شايفين المربعات كلها محطوطة او متوصلة كلها في اتجاه واحد. اللي مواجه لنا دلوقتي ده ظهر المربعات، واحنا زي ما شفنا حطينا المربعات بنفس الترتيب ووصلناها بنفس الترتيب. وصلنا المربعين دول من الضلع ده والمربعين دول من الضلع ده بنفس الترتيب اللي احنا حاطينه. الضلوع الملامسة بعض او المقابلة لبعض هي اللي هنوصلها مع بعض، وطبعا الاربع مربعات اتوصلوا في النص من جزء الزاوية. وزي ما قلنا الزاوية بتكون هي زاوية المربع او بنوصل عند السلسلة الفاصل ما بين غرز العمود بلفة، وده اللي عملناه في المربعين سواء المربع اللي تحت او المربع اللي فوق. وصلنا او بدأنا وصلهم عند الزاوية عند السلسلة الفاصل ما بين غرز العمود في الزاوية في المربع ده وفي المربع اللي فوق. وبرضو بالنسبة للمربع ده الزاوية اللي هنا والزاوية اللي فوق. هنبتدي دلوقتي نشوف ازاي بعد ما وصلنا الأجزاء دي نبتدي نكمل شكل الباليرينا. باقي عندنا المربع ده هيكون هو الوش، فهيتوصل بالطريقة دي مع المربع الأول من الشكل اللي في النص أو الجزء اللي في النص. يبقى احنا بعد ما هنوصل الزاوية احنا بدأنا بوصل الزاوية عشان نحدد بالظبط شكلهم مع الوصل هيكون ازاي. بعد ما هنوصل الزاوية هنبتدي نحط المربعين دول على بعض. الجهة الداخلية للمربع اللي فوق هتكون مقابلة للجهة الداخلية للمربع اللي تحت، وهيتوصل الضلع وهنوصل الضلعين دول أو الجنبين اللي فوق مع الجنبين اللي فوق من الضلع ده من المربع اللي تحت. يبقى زي ما احنا شايفين هيتوصل بنفس الطريقة الضلعين دول من المربع اللي فوق مع الضلعين اللي فوق للمربع اللي تحت، دول اللي هيتوصلوا، لكن الضلعين التانيين هيكونوا حرين. هيبقى هنوصل الضلع ده والضلع ده بالمربع اللي تحت. الضلعين دول في المربع اللي فوق نخلي بالنا ناخد بالنا من الترتيب. احنا زي ما شفنا بعد ما وصلنا، احنا دلوقتي بنتكلم على المربع اللي فوق، بعد ما وصلنا بالزاوية هنتنيه كده او هنحطه الجهة الداخلية ليه هتكون مقابلة للجهة الداخلية للضلع او في المربع اللي تحت. هنحطهم على بعض وهنوصل الضلعين اللي فوق من المربع ده مع المربع اللي تحت. الضلعين التانيين من المربع اللي فوق هنوصل الضلع اللي في الجانب ده بالضلع اللي في الجانب ده من المربع ده، يعني هنتني المربع اللي على الشمال ده كده، والضلع ده هيتوصل مع الضلع ده من المربع اللي فوق زي ما احنا شايفين كده، وهنتني
المربع اليمين كده برضو بنفس الطريقة، والضلع اللي فوق ده او الضلع ده هيتوصل مع المربع اللي باقي في الضلع اللي باقي في المربع اللي فوق. يبقى زي ما احنا شايفين المربع اللي فوق احنا خلاص عملنا الشكل اللي في النص او الجزء اللي في النص، ووصلنا المربع اللي فوق ده هنتنيه كده زي ما شفنا، ونوصل الضلعين او الزاوية بتاعته اللي فوق مع الزاوية اللي فوق او الضلعين اللي فوق للمربع اللي تحت او المربع اللي فوق في الجزء اللي احنا عملناه. وهنيجي على المربع الشمال في الجزء برضو اللي في النص اللي احنا وصلناه ده، نوصل المربع ده، يعني لما هنتنيه هيبان اكتر عشان نحدد الضلع اللي هيتصل بيه. لما هنتني المربع كده هنتنيه نصين كده، فهيتصل الضلع ده في المربع اللي فوق مع الضلع ده في المربع الشمال، وبنفس الطريقة المربع اليمين في الجزء اللي في تحت في الأرض ده هنتنيه كده، فيتصل الضلع ده مع الضلع اللي باقي في المربع اللي فوق. أما المربع اللي تحت ده هيكون بقى الشكل اللي فوق، وهنوصلهم زي ما قلنا بنفس الطريقة. المربع اللي فوق اللي تحت هنوصل فيه بس الضلعين الزاوية اللي بره، الضلعين دول للمربع اللي فوق مع المربع اللي تحته، زي برضو ما احنا شايفين الجزء الداخلي للمربع اللي بره الأخير اللي تحت ده مع الجزء الداخلي هيكونوا مقابلين لبعض كده، وهنبتدي نوصل الضلع ده وهنبتدي نوصل الضلع ده. يبقى زي ما احنا شايفين ده هيكون الشكل النهائي، وهنبين اكتر طبعا. هو مش باين شكل الباليرينا قوي، بس هيبان اكتر بعد ما هنوصلهم. يبقى زي ما شفنا احنا الضلع اللي فوق هنوصل الضلعين دول بالمربع اللي فوق من الجزء اللي احنا عملناه تحت. المربعين اللي على الجوانب هنتنيهم بالشكل ده، والضلع ده هيتوصل مع الضلع ده من المربع اللي فوق، والضلع والمربع اللي في الجنب اليمين هنوصل الضلع ده مع الضلع المقابل اللي في المربع اللي فوق. اما بالنسبة للمربع اللي تحت احنا وصلناه برضو من الزاوية، هنتنيه الجزء الداخلي هيكون على الجزء الداخلي للمربع اللي تحته، وهنوصل فيه بس الضلعين دول. وطبعا زي ما وضحنا طريقة الوصل هتكون بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها، يعني زي ما احنا شايفين الضلع او احنا واصلين عند الزاوية، وطبعا بنبدأ وصل الضلع زي ما قلنا من عند السلسلة اللي في الزاوية الفاصل ما بين غرز العمود بلفة. بنوصل زي ما شفنا كده، عندنا كل غرزة من الغرز بيكون ليها لفتين. دي الغرزة في المربع ده، الغرزة اللي زيها في المربع التاني بيكون ليها لفتين. احنا بنوصل اللفة الخارجية للزاوية دي، الزاوية الشمال، مع اللفة الخارجية للزاوية اليمين. وزي ما قلنا بتكون اللفتين معانا على الإبرة مع الحلقة اللي موجودة أساسا معانا على الإبرة، وبنعدي الخيط مرة واحدة من التلاتة بحيث ان احنا نوصل بغرز نائمة. بنفس الطريقة اللي وصلنا بيها ووضحنا وصل الضلع هنوصل الضلوع بنفس الترتيب اللي احنا بيناه كده. بعد ما وصلنا كل المربعات وبقى ده الشكل النهائي للباليرينا. زي ما احنا شايفين الجزء او المربع اللي كان فوق اللي كنا واصلينه عند الزاوية في البداية وصلناه من الضلع ده والضلع ده بالمربع اللي تحت. المربعين اللي كانوا على الجنبين زي ما احنا شايفين بعد ما تانينا المربع اللي على اليمين ده وصلناه بالضلع ده مع المربع اللي فوق، والجنب التاني او المربع التاني اللي في الجنب الشمال وصلناه من الضلع ده مع المربع اللي فوق. اما بالنسبة للمربع اللي كان تحت زي ما قلنا كان بداية وصله او وصلناه من عند الزاوية، ووصلنا الجنب ده او الضلع ده بالمربع اللي تحت، والجنب التاني بالجنب التاني للمربع اللي تحت. زي ما احنا شايفين الجنبين دول هما اللي اتوصلوا بالجنبين اللي في المربع اللي تحت. وطبعا زي ما قلنا بنوحد اتجاهات المربعات بحيث ان الاتجاهات الخارجية او الوش يكون كله في كل المربعات لبره، والجزء الداخلي يكون لجوه. هنشوف الباليرينا بطريقة اوضح
زي ما احنا شايفين ده شكل الباليرينا في القدم. وطبعا احنا حجم الباليرينا او المقاس اللي احنا عملناه ده مناسب لمقاس 37 او 38. لو حبينا ان احنا نكبره اكتر احنا ممكن زي ما قلنا نغير في مقاسات المربعات، لكن لو احنا حابين نزود مثلا لمقاس 39 او 40 زيادة بسيطة، فاحنا ممكن نخلي مربع واحد، وغالبا المربع اللي هيكون ورا عند الكعب ده هو اللي نعمله بس لفة زيادة في المربع بحيث انه يفرق معانا في الحجم سنتي او 2. لكن لو احنا حابين ان احنا نكبرها اكتر ممكن نخلي المربعين اللي تحت في الارض هما اللي يكونوا فيهم لفة زيادة. وطبعا زي ما قلنا لو احنا حابين انها تكون اصغر ممكن نعمل المربعات تكون من غير اللفة الأخيرة دي، يعني نقدر نغير في حجم المربعات بحيث إنها تتناسب مع المقاس اللي احنا حابينه. وزي ما قلنا من البداية لما بنحط المربعات في شكل مسطح ده بيقدر يدينا تحديد لحجم الرجل هتكون قد ايه. احنا زي ما شفنا المربع اللي كان في الطرف او عند الزاوية اللي تحت ده هيبقى فوق هيقفل الباليرينا من ورا، والمربع اللي كان عند الزاوية قدام ده هيعمل وش الباليرينا. فاحنا الجزء اللي عندنا في النص من الجزء اللي كان المربعات فيه بشكل معين ده بيدينا تقريب لحجم الرجل او بيدينا طول الرجل. فاحنا عن طريق ان احنا بنحط المربعات في الترتيب ده نقدر نحدد تقريبا حجم الباليرينا او طول الباليرينا هيكون قد ايه. احنا كمان ممكن نزود مربعات ونبتدي نقفل الجزء ده نخليها مش باليرينا، نخليها بوت سواء قصير او طويل. زي ما احنا شايفين ممكن المربعات تتوصل بالطريقة دي. برضو الضلوع هتكون متوصلة ببعض بحيث انها زي ما احنا شايفين المربع لو حطيناه كده هيتوصل مع المربع اللي ورا من الضلع ده، ويتوصل الضلع التاني مع الضلع ده في الباليرينا من قدام، وهنحتاج مربع تاني بنفس الطريقة في الجنب التاني يتوصل من الضلع ده ومن الضلع ده. فهيقفل كده الجزء ده هيتقفل فيبقى زي بوت صغير، او هتكون مش باليرينا هتكون مقفولة على الرجل ومع مربعين غالبا او اكتر بطول الرجل ممكن نطولها ويبقى زي ما قلنا بوت مش باليرينا. وبكده نكون عملنا الباليرينا. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا شير ولايك، ولو عندكم اي استفسار اكتبوه في الكومنتس، وعلشان يوصلكم كل جديد لينا اعملوا سبسكرايب لقناتنا. وشكرا.